السلام عليكم، معكم لا كازا ديال المغرب، وتحية لخوتي المغاربة من طنجة للقويرة ومن وجدة للصويرة. هاد الايامات كلشي نسمعنا على الشارف بلال، وبقينا متبعين هاد القضية، والحملة تاعنا نجحات الحمد لله، وقضينا على اكبر مغني كرغولي اللي ربى الريش في المغرب. اذا ما غيبقى حتى كرغولي اخر نسمعوا ليه الحمد لله. هذا كامل بفضل وجهد المغاربة، تبارك الله عليكم وتحية لكم. لان هذا الكرغولي قال لك بغى الجنسية، اذا يعيش وسطنا ما يخلص والو. الملك براسو، ملكنا براسو عنده مسؤولية وخدام باش يعيش وسطنا. واسمع يا الكرغولي، اسمع يا اللي كتعاطى مع العيالات، ما لقيتي معاهم التعاطى، ما قديتيش علينا حنا الرجال. جالس كتقول ضرونا بزاف ضرونا بزاف. واسمع اسمع، انا نتوما ما ضريتوناش، عمركم تضرونا، ولكن نتوما غدرتونا، غدرتونا بزاف، غدرتونا بزاف، غدرتونا بزاف. ناكل الخبز والزيت ونزرع في الطوماطيش، وفي اللمة ناكل خروف مع خوتي الرجالة، ونسكن في بلاد عدوي فيها ما يعيش، ونحقرو حيت هو غا دبانه. وراكم غالطين، ماشي كنا نتكيفو حشيش، وفينا اللي يزرع في كتامه، وكنوز الدنيا ما تغنينيش. والله يقتلنا مع المغاربة الرجالة، وفي الرجولة راكم انانيش، وتحسبوها هي السبان والاهانة. ونيفك يا القرعة كي الريش، تهب الريح تولي زربانه. راك فريش وما تعرفنيش، وكنت في زريبتك وكل ركن فيه دبانه. خلصتك يا اختي وقلت لك ما توقفيش، في غناك كنت سكران ما ربحت حسنه. شعرك المشطه ما تعرف ليش، سبحان الله صلعه وغضبانه. بنت بلادي رجوله لقاتك هشيش، والجزائرية الحرة جات لبلادي هربانه. خلي عليك بنت بلادي يا نقيش، واجهني لعبك بصباعي انا. عندك الزهر مع الشواد ما عنديش، اما نحملك في صيمانه. زيد خذ لك هاد البقشيش، عمرك تزيد تغني في بلادي انا.